لكم هذا المطلوع يجي خفيف هايل، وشفت بزاف مناطق هنا في الجزائر يديروه. دوك حنوري لكم انا كيفاش نخدمو. جبت هنا كيلو ورطل تاع فرينه، درت له شوية ملح هذاك قس الفرينة اللي درتوها، درت زوج مغارف تاع خميره الخبز، ودرت نص مغرفه تاع السكر. تكونوا سخنتوا شوية ديال الماء يكون فاتر، تبداو تلايموا العجينة ديالكم. كاينه حاجة، هذا المطلوع باش يجيكم خفيف لازم la pâte تكون جارية. العجينة هذه تبقاو تجريو فيها لدرجة شتو العجينة تاع السفنج هي لا تجي جارية شوية كتر عليها، la pâte تبقى تلصق لكم في اليد. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية، باش المطلوع تاني يجيكم خفيف، بعد ما تليموه تبداو تخبطوا فيه كيما راكم تشوفوا بهاد la façon. شوفوا هكا تدخلوا له الهواء باش يجيكم خفيف. voilà، خبطوه واحد الدقيقة برك قسم يدير الوجه، هذا مكان. من بعد تروحوا تفرشوا طراشم ديالكم. انا بطبيعة الحال درت السميد parce que la pâte هذه جارية، donc راح يلصق. حنا كما يقولوا نساعدوا رواحتينا بالسميد. شمخت يدي في الماء باش ما تلصقش la pâte في يدي. voilà، ندي كمية منها، ندير هاد la boule نرمدها في السميد. انا ندير سميد moyen، كل واحد واش. كاين اللي شفت قالوا لي في les commentaires نديروه برطب، انا نديرو بال moyen. voilà، درت la boule بزاف كبيرة نقص منها ماشي مشكل، ونبدا نرمد فيها كامل في هذاك السميد ونحطها فوق الطرشون اللي كنت. bien sûr كل المطلوع لازم تفرشوا له bien باش هكذا تاع تمتم يخمر لكم. voilà، حطيتو، كملوا كاع la quantité، بعد عاودوا ابداو من الاولى اللي درتوها، ابداو هكا تمسلوا فيها parce que لازم يريح شوية باش تقدروا تفتحوها. voilà، واذا لقيتوها تلصق لكم عاونوا روحتكم toujours بالسميد هذاك، حطوا من الفوق. وين شفتوا يدكم راهي تلصق ولا العجينة راهي تلصق، ديروا لها شوية ديال السميد و كملوا فتحوها، ومن بعد خلوه يخمر. هذا المطلوع طيبته في four تاع السعاده، لازم يكون ال four تاع الغاز ماشي تاع تريسيتي، parce que تريسيتي حيبس لكم برك هذا المطلوع، مش حيطيبو bien. كي يخمر لكم شعلوه على اقصى درجه. voilà، انا هنايا جيت باش بعد ما خمرت لي رفدتها هكا بالسيار ونبدا ننفض فيها كامل هذاك السميد الزايد نحيوه. après حطيتها في هاد الحطبه اللي راكم تشوفوا فيها ورحت دخلتها في ال four. ال four انا ما حطيتهاش فوق السنيوه، حطيتها فوق الطاجين، على بها جاني من تحت هادوك الخطوط. هذا طاجين اللي راني نحط فوقه ودخلتها الطيب، قلت لكم على اقصى درجه. ومن بعد بشوية بشوية كيما راكم تشوفوا يبدا يتنفخ لكم ويبدا يحمر. نتوما à chaque fois قلبوه حتى يحمر لكم في كاع les côtés، وعاودوا هاليك هنا حمر لي في كاع les côtés، وعاودوا طلعوا عليه من تحت en cas où ما يكونش طاب لكم، عاودوا قلبوه باش يحمر لكم حتى يطيب كامل. voilà tout، وهاليك la résultat finale. ان شاء الله تكون عجبتكم واستفدتوا. انا هذه الطريقة تاعي، يخرج خفيف يخرج هايل. اذا كانت عندكم نتوما طريقه اسهل ولا ممكن تفيدوا المتابعين، خلوا لي في les commentaires رايكم، وان شاء الله تكون عجبتكم هذا الفيديو. اذا عندكم اي سؤال بعثوا لي في انستغرام، والسلام.